Salam alaikum, j'espère que vous allez bien et surtout en bonne santé. معكم Amira, sur la chaîne YouTube Learn with Amira. Aujourd'hui, Inch'Allah, je vais vous faire la paroi végétale, le cours de la matrice extracellulaire végétale. Alors, je vais vous expliquer le cours. وهكا Inch'Allah, مور ما ندير هذا le cours يقعد لي غير la reproduction chez les angiospermes. ونكمل لكم le programme de BV parce que راني دايره كاع les cours ou bien sûr وراهم organisés في des playlists هكذا باش ما يتخلطوا لكمش. les cours هادوما كامل راني بارطاجيتهم في الانستغرام. دونك اللي ما عندوش لي كور ايتو راح يلقى كلش في الانستغرام، لي كور لي ريزومي ايتو. نخلي لكم لو نون دو الانستغرام تاعي لتحت في لا بوات ديسكريبسيون. نخلي لكم لو نون تاع لو كونت الفيسبوك تاعي اللي ما عندوش انستغرام، دونك يبعث لي انفيتاسيون في لو كونت وندخلوا انا في لو جروب دو فيسبوك. ميم لو نون دو جروب راني نبعثه لكم، نخليه لكم ديريكتومون لتحت. توجور سي لا ميم فوتو دو بروفيل، دونك هكا راح تعرفوني شكون انا. فوالا. Alors, نبداو كيف بسم الله. La paroi végétale. La paroi وشنو هي؟ Comme définition, la paroi est constituée par un ensemble de molécules synthétisées par la cellule et organisées à l'extérieur de la membrane plasmique en une matrice extracellulaire végétale. Donc, la paroi هذه خاوتي bien sûr رانا نهضروا على la paroi végétale. تسمى شكون اللي يجيبها، شكون اللي ينتجها؟ سي لا سيلول فيجيتال. دونك لا سيلول فيجيتال تطرح واحد المواد، تطرح دي موليكول يخلوها تخدم سور كوم سي سور ولا جدار يحوطها، جوغ يحيط بها. فوالا. دونك هنا ils ont rien dit, seulement que elle est constituée مبنية par un ensemble de molécules، مجموعة من الجزيئات اللي تطرحهم الخلية النباتية. bien sûr la cellule végétale à l'extérieur de la membrane plasmique، يعني تكون هي تطرح على الخارج، يعني تكون فوق الغشاء الهيولي، يعني موراه. bien sûr كي نكونوا خارجين ماشي داخلين داخل الخلية. alors structure et ultrastructure. نشوفوا البنية تاعها. d'abord نشوفوا la structure، يعني البنية au microscope photonique. كي نشوفوا au microscope photonique, les cellules végétales présentent une paroi dont l'épaisseur est variable et qui peut être colorée suivant sa nature chimique par divers colorants. Alors, واش معناها هذه؟ معناها كي نشوفوا في الميكروسكوب فوتونيك خاوتي، وكي نشوفوا بيان سور الخلايا النباتيه، اذا رانا نحوسوا على لا باروا فيجيتال نروحوا للخلايا النباتيه. alors نلقاوهم عندهم une paroi dont l'épaisseur est variable et qui peut être colorée suivant sa nature chimique par divers colorants. Donc هاد la paroi هي comme si جدار خارج الخلية يحيط بالخلية من الخارج، يعني بعد الغشاء الهيولي، واختارت يكون ملون حساب لا ناتور، حساب الطبيعة الكيميائية تاعها. alors تبعوا معايا دوكا l'ultra structure. كي نهضروا على l'ultra structure تسمى نهضروا على الميكروسكوب فوتونيك، باردون تسمى نهضروا على الميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. خاوتي شوفوا كي تهضروا على لا structure ميكروسكوب فوتونيك، كي تهضروا على l'ultra structure تهضروا على MET ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. alors au MET la paroi est composée de figure 1. شوفوا alors هذه l'aspect de la paroi cellulaire végétale. كي نشوفوا في الميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. alors الخليه خوتي كي نشوفوها في ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون نلقاو يحيطوا بها ثلاثه انواع من نقولوا شغل ثلاثه انواع من الجدار، ولا جو نسي با كومون دير بالعربيه. ليسونسيال خوتي شوفوا الاولى تكون عندنا طبقه نعيطوا لها لا لاميل موين. هنا كي نشوفوا بيان سور من البرا وندخلوا، دونك الطبقه الاولى نعيطوا لها لا لاميل موين. موراها تجي لا باروا بريمير، موراها كاين 3 طبقات يمثلوا لنا لا باروا سكوندير. دونك كي نهضروا على لا باروا فيجيتال خاوتي كوم سي نهضروا على 3 طبقات. الاولى تكون لا لاميل ماشي فريمون داخله مع لا باروا، هي طبقه تكون قبلها، يعني كي تخلص لا باروا للوسط الخارجي تجي طبقه واحده اخرى نعيطوا لها لا لاميل موين. دونك باغ اكزومبل لو كان نشوفوا هاي لك الخليه، هاي لك كيفاش تبان. عندنا لا لاميل موين هي الاولى هنايا، لا لاميل موين هاي لك هنا.
هنا مور لا لاميل موين عندنا اون باروا نعيطوا لها لا باروا بريمير، ومن بعد عندنا 3 طبقات يمثلوا لنا لا باروا سكوندير، ومن بعد مور لا باروا سكوندير يجينا لا ممبران بلازميك تاع الخليه. فوالا. Alors, au microscope électronique à transmission, الحاجة الأولى اللي نلقاو c'est la lamelle moyenne ou la métoyenne. C'est un ciment, شغل سيمان intercellulaire commun à 2 cellules voisines. تسمى هاد لا لاميل موين قلت لكم تجي مور لا باروا، يعني كي تخلص لا باروا تبدا لنا لا لاميل موين. ولا لاميل موين هذه خاوتي نقدروا نعتبروها كوم ان سيمون اللي يربط بين خليه فيجيتال بخليه واحده اخرى، يعني يربط الخليه الاولى مع الخليه الثانيه، باسكو على بالكم بلي سي كوا ان تيسو هو مجموعه من الخلايا. دونك باغ اكزومبل لا لاميل موين تربط الخليه الاولى تزيد تربط الخليه الدوزيام تروازيام حتى يتشكل لنا هذاك لو تيسو. Après la lamelle moyenne تبدا لنا لا باروا. لا باروا نقسموها على زوج، كاين باروا بريمير كاين باروا سكوندير. لا باروا بريمير elle est située entre la lamelle moyenne et la membrane plasmique. Son épaisseur est variable. تسمى هذه تجي في الوسط بين لا لاميل موين وبين لا ممبران بلازميك، وهي في الحقيقه تجي بين لا لاميل موين وبين لا باروا سكوندير باش تجينا تجينا لا ممبران بلازميك. شوفوا كيفاه. Donc, par exemple, la lamelle moyenne هايليك راهي envers. La lamelle moyenne هايليك elle est envers. ومن بعد تجينا لا باروا بريمير موراها، ومن بعد تجينا بون لا باروا بريمير نخلوها بالنوار، ومن بعد تجينا لا باروا سكوندير، ومن بعد باش تجينا باغ اكزومبل لا باروا سكوندير هي اللي راهي بتجيني، ولا باروا سكوندير تجي في شكل 3 طبقات تسمى هكا. ومن بعد باش تجينا الغشاء الهيولي تسمى في هذا الاتجاه. بون هذا الاتجاه سما كي ندخلوا داخل الخليه هكايا. نبداو بلا لاميل ومن بعد لا باروا بريمير ومن بعد لا باروا سكوندير ومن بعد باش تجينا لا ممبران بلازميك فيجيتال، ومن بعد ندخلوا هنايا الوسط داخل الهيول. هذا واش حبيت نفهمكم. Alors, la paroi primaire, elle est située entre la lamelle moyenne et la membrane plasmique. Il y a في الحقيقة entre la lamelle moyenne et la paroi secondaire. Son épaisseur est variable. الحجم تاعها متوسط. La paroi secondaire, chez certains tissus, les cellules présentent une paroi secondaire. La paroi secondaire, خاوتي ماشي toujours تكزيستي. من داك تكزيستي من داك لا. على بها في الحقيقة من داك كي ما تكزيستيش. دونك لا paroi هذه بريمير تكون بين لا ممبران بلازميك وبين لا لاميل موين، مي كي تكون تكزيستي لا تكون بين لا باروا سكوندير وبين لا ممبران بلازميك وبين لا لاميل موين باردون. هذه سي لا لاميل موين. Alors, la paroi secondaire, chez certains tissus, les cellules présentent une paroi secondaire localisée entre la paroi primaire et la membrane plasmique. Elle est formée de plusieurs strates. Donc, la paroi secondaire, j'ai bien la paroi primaire et la membrane plasmique. Yani, bien la paroi primaire ou bien la membrane plasmique. Haïlik hna, la membrane secondaire, la paroi secondaire. Alors, elle présente plusieurs strates تجي في شكل طبقات. مثلا هنايا هاد الطبقات بين 3 يمثلوا لنا لا باروا سكوندير. باغ كونطخ مثلا لا باروا بريمير تجي في شكل طبقه واحده. دوكا نشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك. Différentes techniques sont utilisées pour la détermination de la composition chimique de la paroi cellulaire végétale.
Cette paroi est organisée en deux phases. La phase cristalline, représentée par les microfibrilles de cellules, et la phase amorphe, représentée par tous les autres constituants, à savoir les hémicelluloses, les pectines, les glycoprotéines et l'eau. Les résultats sont donnés dans le tableau 1. Donc, n'expliquez comme parfaitement, ça veut dire quoi, هذه. Alors, هاد la paroi خاوتي المكونات تاعها الكيميائية ينقسموا لزوج. عندنا نقسموها لدو فاز. شغل زوج طبقات ولا زوج مكونات ولا زوج انواع. عندنا لا فاز الاولى نعيطولها لا فاز كريستالين. شكون يمثل هاد لا فاز كريستالين؟ سي يمثلوها الالياف تاع السيلولوز، لي ميكروفيبري دو سيلولوز، تسمى لا فاز كريستالين داخل فيها غير السيلولوز. وعندنا اون دوزيام فاز نعيطولها لا فاز امورف. هاد لا فاز امورف فيها باغ اكزومبل لي زيميسيلولوز، لي بيكتين، لي غليكوبروتيين، لو. دونك هادو كاع داخلين في لا فاز امورف، ولا فاز كريستالين فيها غير لي فيبر دو سيلولوز. دونك كي نهضروا على لا باروا نقولوا تتكون من دو فاز كريستالين داخل فيها السيلولوز، فاز امورف سي لو ريست. دونك هاد لو تابلو راه يعاوننا بزاف. Alors, paroi végétale, composition chimique, lieu de biogénèse de la paroi, l'architecture moléculaire. هنا بك خوتي حبيت نفهمكم بلوس يعني واش معناها فاز كريستالين وفاز امورف باش ما تلفلكمش. فاز كريستالين كيما راكم تشوفوا هنا شغل يكونوا باغ اكزومبل لي فيبر دو سيلولوز يكونوا بزاف مرتبين وما كاش فراغات بيناتهم، تسمى محطوطين بشكل سبحان الله فريمون مرتب ومنضبطين كيما نقولوا. باغ كونطخ لا فاز امورف شوفوا كيفاش يكونوا المكونات، شوفوا كيفاش يكونوا. دونك لا فاز كريستالين تاع لا باروا يمثلوها لي سيلولوز، لي فيبر دو سيلولوز، و لا فاز امورف سي لو ريست. دونك نبداو بالمكونات تاع لا لاميل موين اللي ماشي داخله مع لا باروا مي تجي جوست فوق لا باروا. لا لاميل موين واش فيها؟ الكومبوزيسيون شيميك تاعها اول حاجه فيها البيكتين. البيكتين سي شغل من السكريات باش نتفاهموا. ليو دو لا بيوجينيز دو لا باروا، اول مره تشكلت هاد لا لاميل موين. هنا كاتبين لا باروا مي اون بارل يعني في الديبي على لا لاميل موين. الوغ اول مره تشكلت وين المكون تاعها يعني المصدر تاعها سي لاباري دو غولجي. يعني المصدر تاعها كيما نقولوا سون غران بير ولا سي لاباري دو غولجي. l'architecture moléculaire elle est amorphe، ما جايش فريمون مندابطه ومسقمايتو هاد لا لاميل موين. Alors, la paroi primaire وشنو هما المكونات تاعها؟ عندنا cellulose. La biogénèse تاعو الأصل تاعو c'est la membrane plasmique. جاي من la membrane plasmique. الحاجة الدوزيام c'est l'hémicellulose. مكون الدوزيام c'est l'hémicellulose. الأصل تاعو c'est l'appareil de Golgi. المكون الثالث c'est glycoprotéine. سكريات بروتينات سكرية. الاصل تاعو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانولار اي لاباري دو غولجي. شغل سي الاصل تاعو منين جا؟ البيكتين الاصل تاعو لاباري دو غولجي توجور نفس الاصل. شوفوا نهضروا البيكتين على عند لا باروا ولا عند لا لاميل موين، مي الاصل تاعو حنا نحوسوا على الاصل تاعو سي لاباري دو غولجي. دونك ماشي يبدل الاصل حسب المكان، نو. البيكتين اللي متواجد في اي خليه نباتيه الاصل تاعو سي لاباري دو غولجي. وعندنا لو الاصل تاعو ما عندوش اصل، لو سي لو. Alors voilà, la paroi primaire عندها 5 مكونات. Bon. Voilà. عندها cellulose، عندها l'hémicellulose، glycoprotéine، pectine ولو. هادو هما اللي يشكلوا لنا la paroi primaire. هنا سي الأصل تاعهم، كل واحد والأصل تاعو منين جاي. و la paroi primaire, elle présente microfibrilles de cellulose disposées en réseau lâche. Donc فيها مجموعة من السيلولوز disposées sous forme تاع des réseaux. Alors, شوفوا كيفاش تكون لا ستركتور. شوفوا باغ اكزومبل هنايا سي لي فيبر دو سيلولوز. شوفوا كيفاش راهم لا فاز كريستالين ولا لي ميكروفيبري دو سيلولوز، والباقي هادوما كامل الالوان الاخرين سي المكونات الاخرين. باغ اكزومبل البيكتين، غليكوبروتيين، لي ميسيلولوز اي تو. دونك فوالا باغ اكزومبل هنايا كيفاش تكون هايلك هنا في الوسط. دونك مور ما كملنا مع لا باروا بريمير نروحو نشوفو لا باروا سكوندير اللي قلت لكم ماشي دائما تكزيستي، كاين خلايا تكزيستي عندهم كاين لا. ونقدر نقول لكم خوتين باللي على حسب العمر تاع الخليه، كي تكون صغيره يكونوا فيها غير لي باروا بريمير، كي تكون كبيره يكون عندها اون باروا سكوندير.
Alors la paroi secondaire فيها غير 3 مكونات فيها cellulose فيها l'hémicellulose وفيها l'eau. Cellulose الاصل تاعو membrane plasmique comme toujours. L'hémicellulose c'est l'appareil de Golgi. L'eau ما نقدروش نقولوا عنده اصل. Alors les microfibrilles de cellulose serrées et parallèles disposées en strates. هنايا c'est un peu différent خاوتي pour la paroi secondaire. شوفوا la paroi primaire تكون réseau lâche. شوفوا كيفاش مخرب شغل شبكة. Par contre شوفوا cellulose تاع la paroi secondaire شغل يكون كتر مرتب كتر. شوفوا كيفاش تكون هنايا المثال دوزيام. هاي لك هنايا المثال هذا سي la paroi secondaire كيفاش تكون الريزو كيفاش يكون شغل سباغيتي. alors la paroi primaire شوفوا كيفاش تكون. Voilà. Donc on continue. Alors دوكا نشوفوا les modifications chimiques de la paroi يعني التغيرات اللي ديرهم la paroi وشنو هو السبب اللي دير فيه هذاك التغير. Alors les modifications chimiques التغيرات الكيميائيه bien sûr de la paroi se font en relation avec la fonction de la cellule. تما دير التغير الكيميائي تاعها على حسب العمل تاعها على حسب الخدمه تاع الخليه تاعها. Alors عندنا des modifications assurant la rigidité. من داك تبدل من روحها بالعاني باش تولي plus rigide يعني تولي صحيحه اكثر. Alors, par exemple, la lignification ou la sclérification. Lignification ou la sclérification, c'est une imprégnation de la paroi par de la lignine, qui est un polymère de polyphénol. Cette lignification entraîne une résistance, une rigidité, une hydrophobie, ce qui induit la mort des cellules. Cette modification chimique confère à la paroi une fonction de soutien grâce aux propriétés de résistance et de rigidité et une fonction de conduction favorisée par l'hydrophobie des lignines. Alors, مثال الأول خاوتي قلنا modification assurant la rigidité قلنا la lignification هذه واش معناها دير طبقة من لا لينين. لا لينين هي مادة كيميائية باش نتفاهموا. لا لينين هذه واش ترجعها شغل plus forte. Par exemple وشنو هي أميرة هذه لا لينين خاوتي قلت لكم هي مادة وكارهة للماء شغل دي بوليمير انستابل يكرهوا الماء. دونك كي النبته تكبر قلت لكم كي تكبر اللي يدير لا باروا سكوندير كي تكون صغيره وماشي كاع اللي يديروا لا باروا سكوندير. مثلا يكون الغصن تاعها enfin الساق تاعها يكون خضر يكون فير يكون تمسوه برك يتكسر ريتو مي ابري كي تكبر الشجره يولي قهوي جوغ يولي مارون يولي حطب. دونك ترانسفورماسيون تاع هذاك الفير هذيك الساق هذاك اللي يكون صغير كي يتحول لحطب هذه تسمى تعمر بلا لينين معناتها لا باروا ولات معمره بلا لينين دارت هذا التطور في سبيل باش تولي بلو فورت وهاد لا لينين كاريها الماء. دونك الحطب شتو قد ما تشمخوه شغل سي لا ميم شوز. دونك من لي موديفيكاسيون اللي خلوها لنا تولي بلو ريجيد قلنا الاولى سي لا لينيفيكاسيون. دوزيام سي كوا خاوتي سي لا كالسيفيكاسيون وعندنا لا سيليفيكاسيون. Calcification ou la silification, c'est quoi? Calcification, c'est une imprégnation de la paroi par du carbone, du calcium. تسمى تتعمر بالكربون تاع الكالسيوم CaCO3. Des cellules épidermiques de certaines familles, par exemple les cucurbitacées ou les boragionacées. Donc هادو ما خاوتي c'est quoi? La paroi تتعمر بمادة واسمها كربونات de calcium. هذا الفينومين نعيطولو كالسيفيكاسيون. وعلاش دير هذا الفينومين باش تولي بلو ريجيد هذا واش شدو في راسكم. عندنا دوزيام سي لا سيليفيكاسيون. Chez certains graminées les parois épidermiques des feuilles sont renforcées par de la silice CiO2 qui les rend coupantes. دونك عندنا مثلا حاجه واحده اخرى ديرها باش تحمي روحها باش ترجع بلو ريجيد ابري لا لينيفيكاسيون ولا كالسيفيكاسيون. كاين نوع ما يديرش هادوما ما يدير لا سيليفيكاسيون واش يدير لي باروا هادوك ايبيديرميك دي فوي سون رونفورسي بار دو لا سيليس يزيد واحد الماده واسمها لا سيليس كي لي رون كوبونت. Alors هنا سمات على ريجيديتي موديفيكاسيون اسيورون لا ريجيديتي كملنا معاهم. دوكا نشوفوا النوع الثاني. Alors modification assurant l'imperméabilité.
واش معناها modification assurant l'imperméabilité خاوتي. Ce sont des appositions de substances lipidiques telles que la cutine, cutinisation, la cire, cirification et la subérine, subérification. Donc هادو ما يخلو ترجع شغل النبتة لا باغوا تاعها ترجع امبيرميابل، تسمى ما يقدروش يجوزوا منها، ماشي اي حاجه تقدر تجوز عليها وتتخطاها. وهاد لا موديفيكاسيون اسيورون لامبيرميابيليتي عباره عن 3 عفايس. Ce sont des appositions de substances lipidiques. هي مجموعة من المواد الليبيدية يعني الدهنية telle que la cutine كيما لا كوتين والفينومين نعيطولو لا كوتينيزاسيون. يعني كي تحط لنا لا كوتين نقولوا بلي دارت لا كوتينيزاسيون، كي تحط لنا لا سير نقولوا بلي دارت لا سيريفيكاسيون، وكي تحط لنا لا سوبيرين نقولوا بلي دارت سوبيريفيكاسيون. نبداو بلا كوتينيزاسيون و نقدروا نعيطوا لها تانيت بون لا كوتينيزاسيون يعني كي تتحط لنا لا كوتين، وتاني تنقولوا اي لا سيريفيكاسيون كي تتحط لنا لا سير. تسمى هادوما نقراوهم ضربه واحده في زوج. Elle concerne les parois externes des cellules épidermiques, tissu protecteur des organes aériens. تسمى كاين des parois externes, des parois secondaires تاع les cellules épidermiques. Par exemple, les tissus protecteurs des organes aériens, par exemple les tissus اللي يحمونا les organes aériennes, par exemple كيما اللي يحموا الاوراق ولا اللي يحموا الساق، les organes aériens اللي جايين من الفوق تاع النبته بيان سور. الوغ واش يديروا؟ لا باغوا تاعهم واش دير؟ تتغطى يا بلا سير يا تتغطى بلا كوتين باش ترجع امبيرميابل، يعني ماشي اي حاجه تقدر تجوز على هذيك المنطقه وتتخطاها. هذا واش معناها.